عليكم ورحمة الله وبركاته. غنصحكم واحد النصيحة، الله يجازيكم بخير، بعدوا على ال dopage، لأنه كله كاين هنايا في المغرب، كله مدلح، كله fake، وراه ما كاين حتى شي حاجة originale. راه كاين عصابات كيعمروا القراعي كيعمروا ال dopage غير ب l'huile sésame، كيديروا فيه couleur، كيعطيو الناس، ما كيخافوش من الله، ما كيخافوش شنو يوقع للناس اللي غيديروا هذاك الشيء. اللهم الانسان، انا ننصحكم تكونوا طبيعيين، لان ما كاينش ال original، راه كديروا غير في huile sésame وكديروا في les couleurs، les produits chimiques اللي ما عرفوش شنو هو كيدايرين. وما ديتش هاد البروتين، ها هو هاد البروتين هادو راه كتلوحوا فلوسكم في الزبل. راه هذا غير les arômes مخلطين مع l'aspartame وشوية د les poudres، صافي كتلقى معلومات. البروتين كامل 25 درهم وب l'emballage ب 50 درهم، وكيبيعوا لكم ب 40000 فرانك، 30000 فرانك ديال الربح. هادشي زيد فيكم تاكلوه نتوما وعائلتكم وهداك الشيء. وحال دابا انا بالنسبة ليا انايا هذاك الشيء، بالنسبة لل dopage وداك الشيء، حنا لقينا واحد السيد كيبيع l'original. يلا لقينا داك الشيء pharmaceutical وسيد جابو لنا كريم. alors ولكن نتوما ملي ما غتلقاوش l'original، حنا كنعرفوا l'original من ال fake. الناس اللي ما كيعرفوش راه ما تقدروش تعرفوه نهائيا. وبالنسبة اللي كيبريباريو la championnat وهداك الشيء، راه علاش كتبريباريو هداك الشيء وما كاينش شي، ما كاينش، ما كيعوضوكمش؟ علاش كتخسروا 6 مليون، مليون، 2 مليون وما كيعوضوكمش؟ وما في الاخر كيعطيوكم هادي كتولي كلها بحال هكا. هادي premier titre champion du Maroc ولا champion ما عرفت شنو، كيعطوك جالوقه وكارطونه imprimée. انت خاسر 6 المليون ويعطيوك وحده ديال 15 درهم. وكيقول لك برافو بطل، برافو بطل. كتمشي لداركم، لو وقعت لك شي hémorragie ولا شي حاجة بداك ال risque اللي مريسكي نتايا بهذاك ال dopage اللي داير، يلا شنو غيوقع لك؟ ما خممتيش في هادشي، ما خممتيش في صحتك اللي غتمشي ليك، باغي تخمم غير باش تكون قدام الناس واعر وصحيح، وانت راه صحيح من الخارج والداخل ريب، وحاشاكم حتى داك ما كيبقاش عندكم والو. اقسم لكم بالله غتبقاو تاخذوا التستوستيرون العام كامل باش تبقاو عايشين. راه كتضيعوا حياتكم، كتضيعوا ولادكم، كتضيعوا كلشي باش تبانوا زعما واعرين قدام الدريات وباش تبانوا واعرين قدام الجامعة وداك الشيء، زعما ديو la première place. هادشي ما كاينش نهائيا، ما كاينش هادشي. حتى الناس اللي في امريكا هادشي راه ما عندهمش هادشي. داك الناس عندهم les analyses، كيديروا كلشي، كيديروا مراقبة طبيه، عندهم فين كيمشيو، كيعطيهم، كيمشي الطبيب ديالهم كيعطيهم. نتوما ما عادش عندكم فرملي هنا، ما كيعرفش دوك حتى البرا. الله يجازيكم بخير، حنا كنهضروا هادشي في مصلحتكم، ولا بغيتو شي حاجة وهذه راه شنقول لكم، حاولوا تبحثوا على الامر، انا صعيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.